ليه مصر ما دخلتش حرب مع اسرائيل علشان تدافع عن اخواتنا في فلسطين وغزة، وعشان تدافع عن الاطفال اللي بتموت والنساء والرجال وكل اللي بتموت؟ طبعا اللي داير دلوقتي في كل حتة في مصر والوطن العربي وفلسطين نفسها، وطبعا الفيديو المتداول وينك يا سيسي ومش عارف ايه والكلام ده، الناس كلها ان مصر بجيشها ممكن تقرقش في اسرائيل دي في ساعتين بجد. يعني مصر بجيشها ممكن نبلع كده اسرائيل في ساعتين. بس طبعا في حاجات تانية ممكن تحصل انت مش فاهمها، اقتصاديا ودوليا وعالميا وكل حاجة. بس كمل الفيديو عشان تعرف قبل ما تقول وتتكلم كتير وتقول هي ليه مصر ما دخلتش حرب مع اسرائيل عشان تدافع عن اخواتنا في فلسطين وغزة. عشان الموضوع مش سهل زي ما انت متصور، ولا الموضوع بسيط زي ما انت شايف. كمل الفيديو للاخر واشترك في القناة وفعل الجرس. جوابنا وعد احمد الباجوري، ويلا بينا. بص يا باشا، بعد ما تصلي على النبي وانت متأكد كويس جدا ان مصر لو راحت اسرائيل في ساعتين هتغربلها، هتكتف كل ربع راجل هناك لان هما مش رجاله، هتفرمهم وتاكلهم كده كلهم. بس هما ما قربوش مننا، لان الاتفاقيه وان معروف جدا ان مصر ما بتحاربش حد ما لمسهاش ولا لمس اهلها ولا مس حد من اهلها. بعد ما تصلي على النبي كلنا عارفين ان لو مصر دخلت حرب مع اسرائيل في ساعتين بالظبط، كلكم في ساعتين هنبلعها، في ساعتين هننهي على اسرائيل. بس الفكره انك انت لو رحت تفكر انك انت تتحارب مع اسرائيل، مش هتحارب اسرائيل لوحدها، انت هتحارب دول. ليه بقى؟ لان الاتفاقيه واللي اتقال من زمان من بعد 73 انك انت مادام ما حدش قرب منك مالكش فيه. ما ينفعش تقرب من حد ما حدش قرب منك. انت ماشي في الشارع واحد عمل لك كده اضربه، انما ما حدش لمسك هتضربه هتتعاقب، صح ولا لا؟ هو ده نفس النظام. ما دام ما حدش قرب من ارضك ما تخصكش، مالكش فيها يا عم وخليك في حالك. وعايز اقول لكم ان كل الدول دلوقتي اللي نفسها ان مصر تقع مستنيه اللحظه ان مصر تبدا تخش تحارب اسرائيل علشان هي كمان تحارب مصر. وهتلاقوا بقى بلاوي سودا، واصلا مصر اقتصاديا خربانه وواقعه وبايظه. هتلاقوا الدنيا وقعت على دماغ ابونا وامنا واللي خلفونا، والسبب عايزين نحارب. هتحارب مين يا عم الذكي وعم البطل واحنا اصلا اقتصاديا خربانه؟ هتحارب مين واحنا ما حدش مسنا؟ خلي حد يمسنا ونبدا نحارب. انا واحد من الناس هروح ادق معاهم وربنا يدقهم، بس ما حدش مسنا يا جدعان. انا عن نفسي ما ينفعش نحارب. اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان تشوفوا الفيديو للاخر وتشوفوا كل جديد. وعايز تشجيع من اخواتي وتعليقاتكم ورايكم في التعليق. تسمعوا عن اوروبا وحلف الناتو وامريكا والبلاوي السوداء ديت. فانت لو لمست بس فكرت تلمس اسرائيل قبل ما هم يجوا اوروبا وحلف الناتو وامريكا، هنكون احنا غربلنا اسرائيل. بس انت ما حدش لمسك حبيبي، فانت ليه لمستهم؟ طب تعالى بقى خد على دماغك انت كمان، وهتلاقوا بلاوي سودا. عدد الكفار في الهند كفره بيعبدوا البقر والاصنام وبيعبدوا بلاوي سودا. فانت هتلاقي الناس اللي بتعادي المسلمين ملايين. فانت ايه؟ انت ايه نظامك؟ انت شايف ايه؟ انت حاسس ايه؟ انت بتفكر في ايه يا عم؟ السكر مش موجود يا عم. والنبي بالله عليك كمل الفيديو للاخر واشترك في القناه عشان احبك. حلف الناتو ده موجود في كل حته، يعني في ليبيا وفي قطر ومش عارف في فين وفين وفين. ده انت مجرد بس ما تفكر هتلاقيهم امريكا كل اوروبا وبلاوي سودا. والنبي لا، هتقول يا ريتنا ما بوظنا الدنيا وريتنا خربنا الدنيا واصلا ان مصر مش مستاهله. انت تفكر كده اهوت، ادعي ربنا. وربنا قال بامر الله عن قريب النصر لفلسطين. فانت لو ما تفكرش انك انت هتروح لما تحارب هتحرر فلسطين وخلصت، لا ده انت هتاخد فيها. طب انت ممكن تسالني ممكن القواعد النيتو دي ما فيش حد من العرب اخواتنا يقدر ان هو يحل معاهم
ويكتفهم، هقول لك لا. عارف ليه لا؟ لان امريكا واوروبا وحلف الناتو واحد. يعني من الاخر كده قبل ما تكتفهم هيكتفوا امك. يعني من الاخر ما تفكرش، ارجوك ما تفكرش، التفكير هيتعبني ويتعبك. عارف احنا انت تفكر في ايه؟ انت تفكر ان احنا نشتغل ونعمر مصر ونبعت لهم حاجه تساعدهم ومن تحت لتحت. انما مصر تخش حرب، والله العظيم 3 خربانه. احنا هننهيهم في ساعه، في دقيقه يا جدعان هننتهوا في ايدينا، مش هياخدوا. بس احنا في الاخر هناخد عقدنا. محدش عارف الموضوع هيخلص على ايه، ولا الحكايه هتخلص على ايه، وايه نهايه فلسطين. بس اللي كل اللي نعرفه ان القران وان النبي عليه السلام قال ان اسرائيل اخرها اللي هي اللي بتعمله دوت. ولكن اخرة اللي بيحصل دوت ان احنا ما ينفعش نتدخل، لان بجد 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 لو اتدخلنا هتحصل مصايب. هقول لكم حاجه، الهند عايزه تجامل مين؟ امريكا، فهتدب في مصر مع امريكا. ودول كتيره هتجامل، والدول العربيه كلها هتخش مع بعض وهيبقى في اتحاد عربي والكلام دوت. بس برضو هتبقى في مصايب كبيره من اجل ان كل دوله عايزه تقف مع الدوله فلان. واليهود كتار والمسلمين اكتر طبعا، ولكن اللي كلنا عارفينه ان احنا ما نعرفش ايه اخرة ونهاية اللي بيحصل. فاحنا اللي كل اللي طالبينه من الناس، وانا اولكم، ان احنا ندعي للناس وندعي ونقول يا رب ربنا ينصر اخواتنا في فلسطين وفي غزة، وده اللي في ايدينا. علشان لو عملنا غير كده ما نعرفش ايه اللي هيحصل، غير ان احنا مش هنعيش في استقرار خالص. ولكن لو حد في جه فكر ان هو يمس مصر، يلا بينا ندب ونقتل ونموت. ولكن مادام محدش مس مصر، الحمد لله احنا في استقرار. ربنا يستر فلسطين وغزة وينصر مصر ويسترها على مصر ويسترها على كل الدول العربية. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. كان معاكم احمد البكوري من قناة